السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ هنتكلم ان شاء الله النهارده في السيشن دي على الانسبل. طبعا شرحنا في السيشن اللي فاتت how to يعني set up your ansible server، واتكلمنا على الرول بتاعت الانسبل، واتعلمنا ازاي ان احنا نقدر نرايت play a book to execute a specific task or operations. هنتكلم ان شاء الله في السيشن دي على section number 5 which is talking about the modules in Ansible. هنشرح مع بعض ايه هي الموديولز، what are different types of modules, how to access a module documentation، وفي الاخر هيبقى في عندنا 3 lab sessions using how to invoke الموديولز، how to invoke modules with playbook، وايه الفرق بين الشيل والكوبي module behavior. طب في البداية طبعا خلينا نعرف ايه هو الموديول. الموديولز عبارة عن program، تمام، just be acts as a program which Ansible uses to execute some task. بنستخدمه عشان احنا execute task معينة او operation معينة على المانجد هوست. على سبيل المثال اللي احنا كنا بنستخدم command method عشان execute command معين على المانجد هوست. كنا بنستخدم الشيل موديول، الكوبي موديول، الفايل موديول عشان نتشينج البرميشن الخاصة بالفايل، او لو عايز تعمل deleting للفايل. طبعا الموديولز can be invoked on both playbook and Ansible command line. ممكن انت تقدر invoke الموديولز او execute some modules using the playbook. Ansible already contain more than 400 module to execute different wide tasks like مثلا client with package and user service modules. دي ال different types بتاعت الموديولز. أول حاجة فيها عندنا الكور موديولز. الكور موديولز which is built in Ansible. دي already هي اللي بتكون already جاية مع ال Ansible server and also maintained by Ansible deployment team. وال extra modules دي already used to implement some features in your technologies for managing your technologies مثلا like open stack. الكاستم موديولز اللي هي اليوزر او الاند يوزر بيكريت his own modules, okay, which is not included with Ansible. طبعا الكور والاكسترا موديولز already بيكونوا available، والكاستم موديولز بيلوكيت على الدايركتلي اللي هو /user/share/my modules، والكور موديولز locates at /user/lib/python 2.7 side packages Ansible and modules. في طبعا كاتيجوريز كتيرة قوي للموديولز، يعني في عندنا cloud modules for cloud infrastructure, clustering, command, notification file, networking and monitoring and databases. في أكتر من modules يعني خاص to perform specific operation or manage host. طب عشان تقدر تتشيك على الدوكيومنتيشن او تاكسس الدوكيومنتيشن في ويب سايت اللي هو docs.ansible.com، في كل دوكيومنتيشن لكل الموديولز الافيلبل، عشان تقدر انت لو انت عندك انسبل سيرفر ممكن تلست كل الدوكيومنتيشنز او الموديولز او الدوكيومنتيشن الخاصه بالموديولز يوزنج كوماند اللي هو ansible-doc-l. وانسبل-doc مثلا لو عايز تحدد الموديول اللي انت عايز تعرف عنه معلومات، تستخدم مثلا yum موديول فتقول له ansible-doc-yum، وتقول له مثلا example عشان يجيب لك ايه some examples. طب تعالوا كده مع بعض نشوف الجزئيه الخاصه بالدوكيومنتس دي. اوكي، نقول له ansible اوكي داش دوك داش ال هايفن ال، بيعرض لنا كل الافيلبل موديولز اللي اوريدي موجوده عندنا في الانسبل، هو بس بياخد فتره شويه قبل ما يلود. دي كل الافيلبل دوكيومنتس available modules. طب لو عايز تشيك على الدوكيومنتيشن خاص بموديول معين تقول له ansible dash doc، تقول له yum مثلا عشان تشوف الموديول نفسه، وتسيرش على examples. هيقول لك ايه عشان تسبيسيفاي yum عندك في بلاي بوك، تقول له مثلا dash name عايز تنستول مش عارف ايه باكج، تقول له yum والنيم بتاع الباكج والستيت اللي هي latest اللي هي latest version. لو عايز ان انت تنشور الباكج ensure package already installed or not، هتuse syntax. عايز تريموف هتقول له state absent and so on. اوكي،
دي الخاصة بالموديولز. طبعا زي ما قلت لكم you can invoke modules in Ansible command line and play box. طب هناخد اول لاب عندنا ان احنا محتاجين مثلا ان احنا نinvoke موديول معين، عايزين مثلا نبنج على different host مثلا، فنقول له ansible -m bing ansible -m bing، ونقول له الجروب او الهوست المانج هوست بتاعتنا، نخلي الباسورد هو طبعا host 1 unreachable. host 1 unreachable دي نجرب كده اللوجن على host 1 مش قادر identify ان هو شغال ولا لا. طب نجرب تاني، نران الموديول البينج موديول تاني. تمام اوكي. host 1 مفروض بيحاول ان هو يسأتش عليه. هو كده المفروض اوكي كده قدر يبنج عليه. طب عايزين مثلا على سبيل المثال نستخدم او نinvoke اليام موديول، عايزين نستول مثلا HTTP service او HTTP packet على الهوست اللي عندنا. طب تعالى كده مع بعض نشوف نشور هل ال HTTP دي already installed ولا لا. طب ماشي، ده host 1 هنقول له rpm-qa grep -i httpd already installed. طب هنعملها remove httpd ونشوف على هوست التاني هي already installed ولا لا. لو installed نعملها بس remove ونجرب install it using الموديولز root passwords vssword yes عشان remove. okay reading اوكي كده خلاص مبقاش فيه HTTP service على host 1 و host 2 برضو I ensure that ال HTTP service مش not installed. طب عشان install package على different groups او different manage host، طبعا عشان نلست كل manage host هنقول له ansible -list host ونحدد له الهوست بتاعنا او نحدد له الجروب بتاعنا، او لنا جروب اللي هو اسمه div في host 1 وموجود فيه host 2. طيب تعالوا مع بعض كده نستول ال HTTP service على المانج هوست. هنقول له ansible -m ونقول له الموديول هو yum-a وجوه نكتب له النيم بتاع الموديول which is النيم equals httpd والstate equal present ونقول له الجروب بتاعنا اللي هو الdiv وداش كي. ممكن حد يكتب داش كي لو انت عامل edit في الانس في الكونفيجريشن فايل وعامل enable privilege escalation so you don't need to specify this option. اوكي كده بيعمل installation لل HTTPD package على الهوست 1 وعلى هوست 2. اوكي هو كده عمل installation على هوست 2 وهوست 1 المفروض بيحاول ينستول it. اوكي تمام هو كده عمل انستليشن ليها. طب عشان نميك شور هنقول له rpm-qa grep-i httpd اوكي installed successfully. وهنشوف على الهوست التاني
له rpm dash qa grep minus I hdbd already installed. طب تعالى كده مع بعض نشوف هنا قال لنا ايه. اوكي host 2 قال لنا change false means ان already اصلا package already installed، فهو مش بيعمل لها installation already installed يعني، بس هو عامل installation لhost 1. طب كده كده السيرفيس باي ديفولت لما تعمل لها انستليشن بيكون باي ديفولت ستوب، فاحنا عايزين مثلا ان احنا نعمل اوتوماتيك ستارت او ستارتنج لل HTTP سيرفيس ونعمل لها enable. طب هي هنيوز this using السيرفيس موديول. طب هنقول له ايه بقى؟ هنقول له ansible dash m service dash a ونقول له name السيرفر بتاعتنا اللي هي s equal hdbd و enabled equals yes و state equal started ونحدد له الجروب بتاعنا اللي هو اسمه div. كده هيعمل start و enable للسيرفيس. false failed to connect a host. طب هنحاول تاني مفيش مشكلة خالص. هو كده عامل enable وستارت للسيرفيس على هوست الاولاني. طب نجرب تاني bxsword. طب هو كده المفروض خلص، عمل enable وستارتنج للسيرفيس على البوت هوست. طب عشان نفيريفاي هقول له system ctl states hdbd already running and enabled host 2 و host 1 نفس الكلام system ctl state hdbd اوكي already enabled. طب الجزئية التانية بقى اللي محتاجين ان احنا مثلا نشيك عليها، احنا already عملنا invoking للموديولز. طب how to invoke modules using playbook، عايزين كده نكريت مثلا playbook معين ومن جوه اللي احنا نقدر نinvoke الموديولز. طب عايزين مثلا نستول ايه مثلا باكج عندنا using playbook، نستول السامبل باكج مثلا او نستول البوست فيكس. ماشي طب نجرب ان احنا نعمل نستول السامبل. طب تعالى نشوف الاول هل اوريدي السامبل اوريدي انستولد ولا لا. نقول له rpm dash qa grep dash I samba already installed. طب نقول له yum remove samba yes اوكي اتشالت. ونجرب على الهوست ونشوف rpm dash qa grep dash I samba samba also installed. طب yum remove samba مفيش اصلا باكج سوري اسمها samba اوكي. طب ماشي خلاص. طب تعالوا كده مع بعض نجرب using البلايبوك ان احنا نستول السامبا باكج. نقول له vim install مثلا .yaml نحدد 3 dashes في الاول. نقول له dash host ونحدد الهوست بتاعنا اللي هو سلاش سوري اللي هو سوري space div ونقول له become true used to elevate the privilege become underscore user root ونقول له التاسكس نحدد له هنا dash name ونقول له مثلا التاسك بتاعتنا install السامبا on host ونستخدم الموديول اللي هو اسمه yum وتحت yum وتحت نحدد له البارامترز النيم هو نيم الباكج سامبا والستيت اللي هي started سوري present. اوكي تعالوا مع بعض كده نexecute. طب هنexecute البلاي بوك using Ansible playbook ونحدد له
اسم البلاي بوك بتاعنا اللي هو install.yml والجروب اللي احنا عايزين انستول عليه السامبل. couldn't be found playbook install الاس في مشكلة في البلايبوك. install.yml ansible dash playbook install.yml والdiv couldn't be found. هو ايه المشكلة؟ مش عارف يعني، هو مش عايز execute ليه؟ طب هنتشيك بس على السينتكس. المشكلة في السينتكس تقريبا، سوري يعني وانا كاتب div ما كانش المفروض نكتب الdiv already. الdiv specified في install.yml. نقول له dash k مثلا ونجيب الباسورد. اوكي، وهنا بيعمل installation، بيحاول يسيرش على الهوست ويحاول ينستول السامبا سيرفيس. host 1 fail to transfer، مش عارف ايه warning. دي مشكلة في الهوست 1. طب نشوف بس هيقول لنا ايه في الاخر. host 1 already هو كده عمل host 2، عمل انستول للسامبل على host 2، host 1 ما عملش انستول. طب تعالى كده مع بعض نشوف host 1 ايه المشكلة اللي عنده. clear. نشوف، تعالى كده مع بعض نجرب تاني او نران البلاي بوك تاني. اوكي BATSSWORD. اوكي هو كده المفروض دخل على التود هوست ويجرب على الهوست 2. شوف هوست 1. اوكي وكده المفروض اعمل انستليشن وقال لي تشينجد 1 على هوست 1 لانه اوريدي اول مره حصل مشكله. وهوست 2 اوريدي تشينجد ايكوال 0 ما عملش اي حاجه خالص. طب نتشيك ازاي بقى؟ نقول له rpm-qa وgrep -i السامبا. اوكي سامبا كلاينت وسامبا سيرفر اوريدي انستولد. وتشوف على هوست اللي بعده قول له rpm-qa ونجرب -i على السامبل. اوكي سامبل كلاينت وسامبل سيرفر already installed but by default السيرفيس already بيكون stopped. تمام system ctl states smb بتكون stopped. فاحنا عايزين نعمل والله ان implement playbook to start and enable السيرفيس. طب هنقول له vim service.yml. نشيل بس كل الكلام ده. اوكي نقول له 3 dashes host ونحدد له الهوست اللي هو div ونقول له become true و become underscore user root والtasks قول له dash name enable السامبا ونحدد له الموديول اللي هو اسمه service. نكتب بس كله تحت بعضه service ونقول له النيم بتاع السيرفيس اللي هو اسمه already السامبا. السيرفيس اللي اسمها smb والstate نخليها started و enabled yes. اوكي طبعا اسم السيرفيس الخاصة بالسامبا باكج اسمها smb. run الكلام ده كله هنقول له ansible dash playbook ونحدد له
الفايل داش كي BATSSWORD. اوكي هنا عمل SH على host 2. هنا بيران، دي مشكلة فولس، يعني هنران تاني وهنشوف. هو بيحصل دايما مشاكل مش عارف مع host 1 في مشكلة، فهنران البلاي بوك تاني والمفروض ان هو بيعمل enable و start servers. ماشي اوكي host 2 host 1 اوكي. طب مش verify اقول له system ctl states smb already عمل لها active و already enabled. host 1 نفس الكلام system ctl states smb already enabled and active. طب كده خلصنا الجزئية الخاصة ب playbox. how to invoke الموديولز using playbox. ماشي اوكي. وجربنا ازاي احنا نستول الباكج HTTP مثلا ونenable السيرفيس ونخليها sorted. اخر حاجة بس هنتكلم فيها في الجزئية دي الشيل اند كوبي موديول behavior. الشيل اند كوبي موديولز، الشيل موديول بيكون ليه behavior مختلف عن الكوبي موديول. تمام. الشيل موديول ممكن لو انت مثلا يوزنج الشيل موديول عايز تكوبي كونتنت معين في فايل، تمام، فلو انت عملت ران للبلاي بوك ده يوزنج او البلاي بوك invoked with shell موديول، لو جيت تران البلاي بوك تاني هيكوبي نفس الكونتنت تاني للفايل which is not accurate. يعني مش does not make no sense ان انت تران بلاي بوك عشان يكوبي مثلا كونتنت الفايل وتران البلاي بوك تاني invoked by الشيل موديول عشان تكوبي تاني. لا هو مفيش كده. الصح بقى في الكوبي موديول بيهيفير بيعمله ان هو ما بيعملش كوبي تاني للفايل. خلاص وانس ان هو عمل كوبي لكونتنت معين ما بيعملش اكسكيوشن للكوبي بروسيس او مش بيكوبي الكونتنت مره تانية. طب تعالوا كده مع بعض نجرب مثلا ناد كونتنت على فايل معين using الشيل موديول ونشوف لو جربنا ان احنا نران البلاي بوك ده using الشيل موديول هيقدر هو يedit في الفايل تاني ولا لا. طب نقول له vim shell.yml i3 سوري نشيل بس الكلام ده 3 dashes dash hosts div become true و become user underscore user equal root. وهنا التاسكس بتاعتنا dash name تاني shell module مثلا، وتحت نحدد البارامترز نقول له هنا الشيل عايزين ده الموديول name shell، وتحت تاني ماشي هنا shell، وتحت نسبيسيفاي نقول له ايه بقى نقول له echo مثلا 192.168.1. مثلا 50 host 3 هنedit في الهوست فايل host3.server.com و نحط الكلام ده كله تحت /etc/hosts. اوكي تمام. هو هنا الجزئيه دي بيعمل ايه؟ بيعمل copying او بيحط الكونتنت اللي هو بياد الهوست اللي هو الهوست ل 192.168.1.50 host3.server.com بيعملوا adding في الهوست فايل عشان اوكي ماشي. طب تعالى كده مع بعض نجرب نexecute البلاي بوك ده نشوف هيعمل ايه بالظبط. نقول له ansible dash play book و shell.yml password نفس الكلام بيحصل معايا في host 1. اوكي change 1 نشوف كده مع بعض host 2 عمل فعلا adding للهوست ده ولا لا في الهوست فايل. host 2 نقول vim or cat slash
etc/host. اوكي، عمل adding لايه، ل 192.168.1.50. طب نجرب تاني نران البلاي بوك عشان نشوف already host 1 هيتيك ان effect ولا لا، نركز على changed. هنشوف changed هتبقى equal ايه، يبقى 1 ولا هتتغير. هنا بيحاول تاني، ماشي تمام. changed host 1 اوكي. اوكي changed 1 و changed 1. changed 1 means ان هو عمل edit تاني او عمل copying للcontent تاني على الفايل which is not accurate. تمام، يبقى هو ده الشيل behavior. الشيل behavior لو انت عملت run للبلاي بوك many times هيعمل edit في كل time الفايل اللي انت محتاج تعمل edit ليه. طب نجرب تاني نران البلاي بوك ونشوف هي edit ولا لا. شوف change equal 0 ولا لا. لا change had still equals 1. ان هو after running البلاي بوك many times edit في الفايل ده كل مرة. تمام. طب تعالى نستخدم الكلام ده كله using الكوبي موديول. هنشوف الكوبي موديول بيعمل كوبي للكونتنت مرة تانية او بيedit في الفايل مرة تانية ولا لا. نقول له copy -yml مثلا، ونشيل بس الكلام ده. dash host، ونقول له الهوست بتاعنا جروب، وبيكم true، وبيكم underscore user root، والتاسكس نقول له التاسك بتاعتنا dash name copy module مثلا، ونقول له ايه الموديول بتاعنا اللي هو اسمه copy، ونحدد البارامترز بتاعتنا. نقول له destination /etc/host، والcontent بتاعنا content اللي هو 192.168.1.50 وhost 3.server.com. اوكي نجرب Ansible -playbook، نقول له copy.yml، هنشوف هيedit ولا لا. الكوبي موديول عكس الموديل، هو بيتشيك الاول هل already الكونتنت already exist ولا لا. لو مش exist خلاص مش هيعمل edit فيه. بعكس الموديول ما بيعمل تشيك اب ده خالص، بيعمل بيعمل كوبي الكونتنت تاني. المفروض using الكوبي موديول هيقول لنا changed equal 0. اوكي changed طب اوكي 2. طب نجرب تاني، معرفش نرن copy to playbook، نقعد نشوف الكات /etc/host. سوري احنا بوظنا الدنيا خالص. هو المفروض كنا نعمل كده. لا ما بوظناش الدنيا ولا حاجه. طب تعالوا نجرب تاني نران البلاي بوك تاني. اوكي نقول له copy.yml. هو تاني مره قال لنا ايه change 0، معملش اي حاجه خالص. change 1 عشان اول مره لما جينا sh على الهوست ما حصلش ان هو يقدر يكونكت معاه فادانا ايرور. طب نران تاني البلاي بوك. بعد كده طيرت الهوست فايل تقريبا كله، كان كل الحاجات طارت يعني. معلش هنedit فيه تاني. اعتقد ان هو هيضرب لانه مش قادر يتشيك. لا هو قادر يتشيك عادي خالص مش مشكله. هو احنا بس طيرنا الهوست فايل على التو هوست يعني، هو عمل اوفر رايت يعني. تمام اوكي. المفروض يقول لنا change 0. اوكي عمل change 0. ليه بقى change 0؟ لان هو راح يتشيك الاول هل الهوست اوريدي موجود في الهوست فايل. لو لقاه موجود في الهوست فايل تمام مش هيعمل مش هي اكسكيوت الكوبي موديول، او مش هي اكسكيوت البلاي بوك invoked with copy module
تاني بعكس الشيل موديول. كده خلاص احنا يعتبر خلصنا الجزئيه الخاصه بالموديولز. اتعلمنا ازاي ان احنا نinvoke موديولز using الانسبل كوماند لاين، وازاي نinvoke الموديولز using الانسبل بلاي بوكس، وتعلمنا الفرق بين الشيل والكوبي موديول البيهيفير بتاعهم، وجربنا ان احنا نعمل انستول باكج using ansible command line using ال play box. اتمنى يكون الشرح عجبكم. لو عندكم اي استفسار تابعوني على البيج، وباذن الله تابعوني في سيشنز تانية خاصه بالانسبل. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.